السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال ليشونتيوناج اي استيماسيون دو سيمستر 3. سي لا بارتي 29 اللي غتكون ليبيزود رقم 12 ديال لاستيماسيون. اليوم ان شاء الله نخدمو اكزرسيس اللي هو اكزرسيس رقم 3 بوغ ليستيماسيون باش نساليو ان شاء الله اليوم لا تيوري ديستيماسيون. Donc, بالنسبة لهاد l'exercice هذا عندنا dans une entreprise produisant un article déterminé, on veut estimer sa durée de vie en heures. يعني عندنا واحد l'article بدنا نستيميو la durée de vie ديالو en heures، يعني بدنا نستيميو la moyenne ديالو ou la variance ديالو. À cette fin, on a observé un échantillon aléatoire et simple de 16 unités dont les résultats sont en 1000 heures. دينا واحد ليشونتيون دو لا طاي ان كتساوي 16. داكوغ ليشونتيون لي ريزلتا تنقيسو لا ديوري دو في، لا ديوري دو في ديال دي ماشين ديال لي زارتيكل. دونك خرجوا لنا هاد لي ريزلتا، هادو هما لي ريزلتا ديال ليشونتيون، لي فالور ديال ليشونتيون. دونك هنا ما عندناش، ما عارفينش لا طاي لي فيكسيف ديال لا بوبولاسيون، ما عارفينش لا موين ديالها، ما عارفينش لا فاريونس ديالها. دونك عندنا دي ريزلتا كونسيرنون ليشونتيون، داك ليشونتيون خدمنا عليه. دونك هنا السؤال الاول اللي قال لك دوني ان استيماسيون بونكتويل دو لا موين دو لا بوبولاسيون. دونك نبداو بالسؤال الاول. دونك هنا عندنا ان كيساوي 16 لا طاي دو ليشونتيون. دونك هنا ما عارفينش لا موين دو لا بوبولاسيون، ما عارفينوش ليكار تيب ولا ليكار تيب ديال لا بوبولاسيون، ما عارفينوش، وحتى لا فاريونس ديال لا بوبولاسيون حتى هو ما عارفينوش. هادشي سون انكوني. دونك السؤال الاول بغينا نستيميو لا موين دو لا بوبولاسيون، هادي استيماسيون بونكتيال. دونك قلنا نعرفوا بان ليستيماسيون بونكتيال ديال لا موين دو لا بوبولاسيون كيساوي لا موين دو ليشونتيون، يعني هادي كتسمى لا موين دو ليشونتيون. دونك لا موين دو ليشونتيون لي سامبل حيت عندنا لي فالور ديال ليشونتيون. دونك هادي راه سيري ستاتيستيك، يعني نحسبوا لا سوم ديال اكس اي ونقسمو على ان. الا جينا نحسبوا لا سوم ديال اكس اي نجمعو هاد لي فالور غادي يعطينا 19.2. ها هو. دونك اكس بار راه كتساوي اكس اي على ان. اكس اي قلنا 19.2 و ان هو 16، دونك غتخرج لنا 1.2. دونك ليستيماسيون بونكتيال ديال لا موين هو 1.2. هنا جاوبنا على السؤال. شوفوا السؤال الثاني. Déterminer ou la donner une estimation ponctuelle de la variance de la population. Donc, pour la variance de la population, هنايا عندنا كنعرفوا بأن la variance de la population estimation ponctuelle ديالو راه ديجا عطينا العلاقة ديالها في الكور. Donc, l'estimation ponctuelle de la variance هي n على n ناقص 1 في لا فاريونس ديال ليشونتيون. هذا لا فاريونس ديال ليشونتيون. لا فاريونس ديال ليشونتيون ممكن نحسبوه. دونك لا فاريونس ديال ليشونتيون هو لا سوم ديال اكس اي او كاري على ان ناقص اكس بار او كاري. دونك يعني غنجيو لهاد لي فالور اللي عندي هنا، كل فالور عندي لها او كاري ونجمعهم، يعني هذا او كاري زائد هذا او كاري زائد هذا اكسيتيرا، يعني نحسب لا سوماسيون ديال اكس اي او كاري. دونك غتخرج ليا فيها هادي، دونك غتخرج لينا فيها هي 23، خرجنا واحد 23.2138. دونك هذا هو، نقسموه على ان. دونك نقسمو على ان 16 ناقص اكس بار او كاري، اكس بار 1.2. دونك باش يخرج لينا لا فاريونس ديال ليشونتيون هو 0.0108. دونك هذا هي. دونك دابا نقدروا نحسبوا ليستيماسيون ديال لا فاريونس. دونك قلنا هو ان اللي هو 16، هي العلاقه مقسومه على 16 ناقص 1 اللي هي 15، وكنضربوها في هادشي اللي خرج لي هنا. دونك هو مضروبه 0.0108. دونك باش يخرج ليا الفاريونس استيمي هو 0.011 تقريبا 0.011 52. 52.
دونك هذا هو لا فاريونس استيمي جبدناه. اي بغيت نحسب لي كارتيب، دونك نعرفوا ان لي كارتيب استيمي هو هذا هو لي كارتيب اللي هو اش هو الغاسين ديال فاريونس استيمي. يعني عندي الغاسين ديال هذاك الشيء اللي خرج ليا 0.115 تقريبا يخرج ليا 0.11. هذا هو لي كارتيب استيمي ديال لا بوبولاسيون. شوفوا السؤال رقم 3 هو التطبيق ديال الكور وصافي. Donner une estimation par intervalle de confiance de la moyenne de la population à un niveau de confiance de 95%. يعني أن ألفا كتساوي 5%. دونك هنايا ضروري خصنا نشوفو لي كونديسيون. شنو هما لي كونديسيون اللي عندنا؟ أول حاجة عندنا لي كارتيب انكوني. هذا انكوني ما عارفينوش. كوغ اي اوسي عندنا ان أصغر من 30 حيت ان كتساوي 16. دونك في هاد لوكا l'intervalle de confiance de la moyenne de la population درنا في العلاقة هو x بار la moyenne de l'échantillon ناقص الفالور ديال طابل دو ستودنت ديال 1 ناقص ألفا على 2 فوا l'écart type estimé ديال لا بوبولاسيون l'écart type estimé هذا مقسومة على جذر ان. دونك في اكس بار زائد تي 1 ناقص ألفا على 2 دونك نفس الحاجة كارتيب با ان. دونك هكا كنحسبوه. دونك بالنسبة لهاد تي 1 ناقص ألفا ديغري دو ليبرتي هو ان موان زان، يعني هادي تي 1 ناقص ألفا على 2 هاد ديغري دو ليبرتي ان موان زان. داكوغ. دونك باش نقدروا هذا غنجبدوها من الطابل ديالي، يعني هادي عندها ديغري دو ليبرتي ناقص ان ناقص 1 اللي هو 15، وعندنا ألفا كتساوي 0.05. يعني بلا ما ندير هادي نقدر نخدم غير هكا 0.05، ناخد غير ألفا وناخد ديغري دو ليبرتي. دوك غنمشي للطابل دو ستودنت ها هو كاين هنا، قلنا ان عندنا ألفا كتساوي 0.05 وعندنا ديغري دو ليبرتي ان ناقص 1 تساوي 15. دونك غنقلبوا هذا هو ديغري دو ليبرتي هذا هو دي اي ال. دونك غنقلبوا على 15 ها هو ونقلبوا على 0.05 هي فاش كيتقاطعوا الرقم اللي كيتقاطعوا فيه ها هو 2.131. هذه هي لا فالور 2.131 هي كتساوي هادي. دونك هادي راه كتساوي 2.131. هادي هي الفالور ديال طابل دو ستودنت. دونك يعني ان الانترفال دو كونفيونس دو لا موين هو اكس بار لقينا فيه 1.2 ناقص هادي 2.131 فوا l'écart type estimé ديجا حسبنا مع الفاريونس. l'écart type estimé هو هذا راه بحال سواء انا نقدر شي واحد يدير لكم بحال هكا راه بحال ماشي مشكل انا كنخدم هكا. دونك هو 0.11 l'écart type estimé 0.11 نضربو على نقسمو على جذر مربع يعني جذر مربع 16 ديال لا فالور مينيمال والفالور ماكسيمال هي 1.2 ناقص 2.131 في نفس لي فالور با 16. دونك نحسبو الانترفال دو كونفيونس دو ام. دونك يعني غيخرج لينا في لي فالور هادي 1.14 وهادي 1.26. دونك لا موين دو لا بوبولاسيون المحصور بين 1.14 و 1.26. شوفوا اخر كيستيون رقم 4. نديرو انترفال دو كونفيونس ديال لا فاريونس بواحد النيفو دو كونفيونس 95%، يعني نيت الفا كيساوي 5%. دونك بالنسبه هنا لا فاريونس عندنا لا موين دو لا بوبولاسيون انكوني موين انكوني ما عارفينوش، وعندنا لا تاي اللي هو صغر من 30. دونك هنا ماشي مشكل بوغ لا تاي. دونك لانترفال دو كونفيونس دو لا فاريونس يعني لي كارتيب او كاري
عطينا العلاقه ديالو مي كيكون ام انكوني، مي كيكون لا موين دو لا بوبيلاسيون انكوني هو ان ناقص واحد فوا واحد لا فاريونس اكسبسيونيل، راه فاريونس دو رياليزاسيون. عطينا العلاقه ديالو راه ماشي هو على هذاك لوا دو خيدو ديال واحد ناقص الفا على جوج ديغري دو ليبرتي ان موان زا. وبالنسبه لهنا نفس لي ان ناقص واحد او كاري لوا دو خيدو هذا ديال الفا على جوج ديغري دو ليبرتي ان ناقص ديغري ديال الليبرتي ديالو هنا. دونك بالنسبه لهاد الفاريونس اكسبسيونيل اللي كنخدمو به قلنا هو العلاقه ديالو واحد لا ان ناقص واحد لا سوماسيون ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري. هذا هو نفسه الا جينا نطبقو تخرج لنا لا سوماسيون ديال اكس اي او كاري على ان موان زا ناقص اكس بار او كاري. دونك نجيو نحسبوه. دونك لا سوماسيون ديال اكس اي او كاري حسبناها خرجت لينا هي 23.201 نقسموه على 15 ناقص اكس بار 1.2 تقريبا غيخرج ليا 0.11 تقريبا يخرج لنا 0.11. دونك بالنسبه لهذا واحد ناقص الفا على جوج هادي كتساوي واحد ناقص الفا جوج نعوضو الفا ب 0.05 غتخرج لنا ديال 0.975 ديغري ليبرتي ان موان زان. غنمشيو دابا للطابل ديال لوا دو خيدو غنقلبو على هاد الفالور لوا دو خيدو هو الطابل لوا دو خيدو. دونك عندنا ديغري ليبرتي ان موان زان اللي هو 15 ها هو، وهاديك عندنا 0.975 هي. دونك هي غتخرج لنا فيها شوف تلاحظوا هي 6.26 اجبدناها. لا ميم شوز غنديرو الاخرى ديال الفا على جوج دوغري دي بي تي ان موان زان. الفا على جوج هي 0.025 وديغري دي بيريتي 15. نمشيو للطابل ديال لوا دو خيدو نقلبو عليها. دونك ديغري ديال بيتي 15 ونقلبو على 0.025 هي فاش كيتقاطعو. دونك هي 27.49. دونك الانترفال دو كونفيونس ديال الفاريونس ديال لا بوبيلاسيون هو قلنا ان موان زا اللي هو 15 كنضربو في هذاك الفاريونس اكسبسيونيل لقيت فيه 0.11 عفوا درت واحد الغلط هنا هادي راه 0. ما حسبتش مزيان هذا وقيلا غلطت في شي كالكول هنا. عفوا هذا راه دونك هو هذا كاينين هذا الرقم هو هذاك وي نقدر نغلط في شي حاجه في الكالكول ولا شي حاجه. المهم نضربوها 0.11 ونقسموه على هذاك لقينا فيها ديال واحد ناقص الفا هي 6.26 وهنا 15 فوق 0.11 لا 27.49. دونك هذا هو الانترفال ديال التطبيق العددي وغيخرج لكم. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. او ريفوار، السلام عليكم.